غالبا ما نفكر في نظامنا الشمسي باعتباره عائلة واحدة كبيرة من الأجرام السماوية، والتي تتفاعل مع بعضها البعض وتؤثر على بعضها البعض بطرق مختلفة. فلدينا الشمس في الوسط و8 كواكب، 9 إذا كنت لا تزال ترغب في حساب بلوتو ككوكب، والتي تشكل جميعا الأعضاء الرئيسية في هذه العائلة. كل كوكب من تلك الكواكب يحافظ على مداره الخاص حول الشمس، إلى جانب سلسلة من الأقمار التي تدور حول كل كوكب. تعيش كل هذه الأجرام السماوية في تماسك وتناغم تام داخل النظام الشمسي، وهذا هو أحد العوامل الحاسمة التي تسمح بازدهار الحياة على كوكب الأرض. ومع ذلك قد تتساءل يوما: ما الذي سيحدث إذا اختفى أحد الكواكب فجأة؟ ماذا سيحدث لهذا الانسجام التام للنظام الشمسي؟ وما هي الآثار المترتبة على ذلك الحدث؟ من أجل الكشف عن تلك الفرضية، يجب علينا أولاً أن نلقي نظرة فاحصة على ما يسمى بالتفاعل الجاذبي. يدرك معظمنا أن الجاذبية هي القوة التي يمتلكها أي جسم لديه كتلة ووزن، ويؤثر بها على الأجسام القريبة له. فكل جسم يمتلك كتلة يجذب الأجسام الأخرى بقوة الجاذبية، وكلما ازدادت كتلة الجسم كلما زادت قوة جاذبيته. كما تلعب المسافة بين الأجسام دورا كبيرا في تحديد تأثير تلك الجاذبية، فالمسافات كلما كانت أكبر تتسبب في ضعف قوة الجاذبية بين الجسمين. في نظامنا الشمسي نجد أن لكل كوكب وزن أكبر من 10 مرفوع لأس 23 كيلوغرام، والمسافات بين كل كوكب وآخر واسعة جدا أيضا. لذلك فالكواكب تؤثر فعليا على جاذبية بعضها البعض، ولكن فقط بكميات ضئيلة، لأن القوة الدافعة الحقيقية للجاذبية في النظام الشمسي هي شمسنا، فهي التي تسيطر على مدارات الكواكب. واختفاء الشمس سيؤدي إلى فوضى في جميع أنحاء النظام الشمسي. أما تأثير اختفاء كوكب ما سيعتمد على ماهية الكوكب الذي اختفى، فدعونا نتطرق لكل كوكب على حدة لنرى مدى تأثير اختفاء كل واحد منهم على نظامنا الشمسي. كوكب عطارد. عطارد هو أول وأصغر كوكب موجود في نظامنا الشمسي في حال عدم احتسابنا لكوكب بلوتو، وعطارد هو الأقرب إلى الشمس ويتأثر بشدة بقوة جاذبيتها. لذا فاختفاء عطارد من شأنه أن يسبب تغييرات لا تذكر في النظام الشمسي، فصغر حجم الكوكب وقربه من الشمس يجعله مجرد بقعة في النظام الشمسي. كوكب الزهرة. كوكب الزهرة هو ثاني كوكب في المجموعة الشمسية، ويشار إليه عموما بتوأم الأرض، كما أنه أكثر ثاني جسم مشع بعد القمر. ولن يكون لاختفاء كوكب الزهرة العديد من التأثيرات الكونية، ولكننا بالتأكيد سوف نخسر نجما صباحيا مضيئا. كوكب الأرض. في البداية يجب أن نكون على دراية بالأرض، فقبل كل شيء هي منزلنا، وهي الوحيدة الداعمة للحياة من بين أكثر من 4050 كوكبا تم اكتشافه. فماذا سيحدث لو اختفت الأرض فجأة؟ الحقيقة لن يؤثر الأمر إلا في شيء واحد، ربما لن يتمكن أحد من مشاهدة هذا الفيديو حينها. كوكب المريخ. كوكب المريخ والمعروف باسم الكوكب الأحمر هو الكوكب الرابع للنظام الشمسي، وقد تلقى هذا الكوكب الكثير من الاهتمام من قبل البشر، فهبت إليه 56 رحلة استكشافية لسبر أغواره. ولكن إذا اختفى المريخ فإن تهديد الكويكبات القريبة من الأرض سوف يتناقص بشكل كبير، فحزام الكويكبات هو حزام هائل من الكويكبات التي تقع بين المريخ والمشتري، وتشكل أكبر تهديد لكوكب الأرض. كوكب المشتري يعمل على الاحتفاظ بتلك الكويكبات بحزم، ولكن في بعض الأحيان وبسبب تأثير صدى الجاذبية تمارس الشمس قوى جاذبيتها على هذا الوضع فتسحب الكويكبات نحوها، بينما تلعب جاذبية كوكب المريخ دورا كبيرا، فالمريخ يصبح في تلك الحالة كمقلاع يقذف الكويكبات نحو الأرض. لذلك فاختفاؤه سوف يقلل من خطر تقدم تلك الكويكبات نحو كوكبنا. كوكب المشتري.
كوكب المشتري هو الكوكب الخامس والأكبر من بين جميع الكواكب في نظامنا الشمسي. إن اتساع كوكب المشتري يسمح له بأن يمتلك قوة جاذبية كبيرة جدا على الأجسام القريبة منها، كما أنه يعتبر الأخ الأكبر للأرض لأنه يحميها من الأخطار الفضائية العديدة. ففي الواقع يقوم كوكب المشتري بحماية الأرض من الكويكبات التي لا حصر لها على مدى مليارات السنين الماضية، ويمتلك المشتري حقل جاذبية واسع وقوي بحيث يمكنه إبعاد الكويكبات عن الأرض وإخراجها من النظام الشمسي. كما تتصادم المذنبات الطويلة المدى بكوكب المشتري العملاق تاركة بعض الندوب المثيرة للإعجاب، كما أن كوكب المشتري يقوم بتقليل خطر الكويكبات الموجودة في حزام الكويكبات كي لا تصطدم بالأرض. ولكن من حيث ترتيب النظام الشمسي لن يكون لاختفاء كوكب المشتري أي تغييرات ملحوظة، بينما ستظهر بعض الآثار لاحقا، لكن ذلك سيستغرق آلاف السنين. كوكب زحل. زحل هو الكوكب السادس للنظام الشمسي وثاني أكبر عضو في المجموعة، ويعرف زحل بمجموعته الرائعة من الحلقات مما يجعله يبدو بشكل رائع في الفضاء. كما أن زحل يمتلك 62 قمرا، أحدهما قمر تيتان ذو الحجم الأكبر من كوكب عطارد. اختفاء كوكب زحل سوف يؤثر على مدارات كوكب المشتري وأورانوس بدرجة ما، نظرا لحجمه الكبير وكتلته الهائلة، ومع ذلك نظرا لبعده عن الكواكب الداخلية فسيكون من الصعب أن نتخيل أن زحل سيكون لاختفائه تأثير مماثل على الكواكب الداخلية الأصغر. كوكب أورانوس. أورانوس يعتبر ثالث أكبر كوكب في المجموعة الشمسية، ويقع بعيدا جدا بحيث لا يؤثر على مجموعة الكواكب الداخلية أو الحلقة الداخلية للنظام الشمسي، ولكنه يؤثر بالتأكيد على الحلقة الخارجية للنظام الشمسي بما في ذلك حزام كويبر. كوكب نبتون. نبتون هو الكوكب الأخير في نظامنا الشمسي، ويقع وراء نبتون حزام كويبر وحزام كويكبات والعديد من الكواكب القزمة بما في ذلك بلوتو. يسيطر نبتون بشكل كبير على مدارات وحركات الأجسام الموجودة في حزام كويبر بجاذبيته الكبيرة، وذلك لأن جاذبية الشمس تكون أقل بكثير عند هذه الحدود البعيدة للنظام الشمسي. من جهة أخرى نبتون له تأثير كبير على مدار بلوتو كذلك، وقد يؤدي اختفاؤه إلى حدوث فوضى وتصادمات في حزام كويبر، وسيؤثر ذلك أيضا على بلوتو، لكن تأثيره على الحلقة الداخلية من الكواكب يكاد لا يذكر. من المثير للدهشة أن اختفاء كوكب باستثناء المشتري وربما زحل لن يغير العالم من حولنا بشكل جذري كما قد تتخيل، فقد تكون التغييرات التي تحدث ضئيلة جدا، ولكن مع مرور الوقت قد تزداد تلك التغييرات تدريجيا، وحتى بعد مرور مليون عام من الصعب القول كيف ستتفاعل تلك التغييرات وكيف ستتطور، فإننا سوف نحتاج إلى نموذج رياضي معقد جدا لا نملكه حاليا لنفهم ما قد يحدث في تلك الحالة. لذا ابقى هادئا واسترخي، فعلى الرغم من اختفاء كوكب ما من نظامنا الشمسي قد يبدو غريبا، إلا أنه لن يؤثر على حياتنا اليومية على الإطلاق.